قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي، بسقط اللوى بين الدخول فحوملي، فتوضح فالمقرات لم يعف رسمها، لما نسجتها من جنوب وشمال. ترى بعر الأرآم في عرصاتها، وقيعانها كأنه حب فلفل، كأني غداة البين يوم تحمل، لدى سمرات الحي ناقف حنظلي. وقوفا بها صحبي علي مطيهم، يقولون لا تهلك أسا وتجملي. وإن شفائي عبرة مهراقة، فهل عند رسم دارس من معول، كدأبك من أم الحويرث قبلها، وجارتها أم الرباب بمأسل. إذا قامتا تضوع المسك منهما، نسيم الصبا جاءت بري القرنفل، ففاضت دموع العين مني صبابة، على النحر حتى بل دمعي محملي. ألا رب يوم لك منهن صالح، ولا سيما يوم بدارة جلجل. ويوم عقرت للعذارى مطيتي، فيا عجبا لرحلها المتحمل، فظل العذارى يرتمين بلحمها، وشحم كهدى بالدمقس المفتل. ويوم دخلت الخدر خدر عنيزة، فقالت لك الويلات إنك مرجلي، تقول وقد مال الغبيط بنا معا، عقرت بعيري يا امرأ القيس فانزلي. فقلت لها سيري وأرخي زمامه، ولا تبعديني من جناك المعلل، فمثلك حبلى قد طرقت ومرضع، فألهيتها عن ذي تمائم محول. إذا ما بكى من خلفها انصرفت له، بشق وتحتي شقها لم يحول. ويوما على ظهر الكثيب تعذرت علي، وآلت حلفة لم تحلل، أفاطم مهلا بعض هذا التدلل، وإن كنت قد أزمعت صرمي فأجملي، أغرك مني أن حبك قاتلي، وأنك مهما تأمر القلب يفعل. وإن تك قد ساءتك مني خليقة، فسلي ثيابي من ثيابك تنسلي. وما ذرفت عيناك إلا لتضربي بسهميك في أعشار قلب مقتل. وبيضة خدر لا يرام خباؤها، تمتعت من لهو بها غير معجل. تجاوزت أحراسا إليها ومعشرا، علي حراصا لو يسرون مقتلي. إذا ما الثريا في السماء تعرضت تعرض أثناء الوشاح المفصل، فجئت وقد نضت لنوم ثيابها، لدى الستر إلا لبسة المتفضل. فقالت يمين الله ما لك حيلة، وما إن أرى عنك الغواية تنجلي. فقمت بها أمشي تجر وراءنا، على إثرنا أذيال مرط مرحل. فلما أجزنا ساحة الحي وانتحى بنا بطن خبت ذي قفاف عقنقل، مددت بغصني دومة فتمايلت علي هضيم الكشح ري المخلخل. مهفهفة بيضاء غير مفاضة، ترائبها مصقولة كالسجنجل، تصد وتبدي عن أسيل وتتقي بناظرة من وحش وجرة مطفل. وجيد كجيد الريم ليس بفاحش، إذا هي نصته ولا بمعطل. وفرع يزين المتن أسود فاحم، أثيث كقنو النخلة المتعثكل. غدائره مستشزرات إلى العلا، تظل العقاص في مثنى ومرسل. وكشح لطيف كالجديل مخصر، وساق كأنبوب السقي المذلل. ويضحي فتيت المسك فوق فراشها، نؤوم الضحى لم تنتطق عن تفضل. وتعطو برخص غير شثن كأنه أساريع ظبي أو مساويك إسحل. تضيء الظلام بالعشاء كأنها منارة ممسى راهب متبتل. إلى مثلها يرنو الحليم صبابة، إذا ما اسبكرت بين درع ومجول. كبكر مقاناة البياض بصفرة، غداها نمير الماء غير محلل. تسلت عمايات الرجال عن الصبا، وليس فؤادي عن هواك بمنسل.
ألا رب خصم فيك ألوى رددته نصيح على تعذاله غير مؤتلي. وليل كموج البحر أرخى سدوله علي بأنواع الهموم ليبتلي، فقلت له لما تمطى بصلبه وأردف أعجازا وناء بكلكلي: ألا أيها الليل الطويل ألنجلي بصبح وما الإصباح فيك بأمثلي. فيا لك من ليل كأن نجومه بكل مغار الفتل شدت بيذبل، كأن الثريا علقت في مصامها بأمراس كتان إلى صم جندل. وقربة أقوام جعلت عصامها على كاهل مني ذلول مرحل، وواد كجوف العير قفر قطعته به الذئب يعوي كالخليع المعيل. فقلت له لما عوى إن شأننا قليل الغنى إن كنت لما تمولي، كلانا إذا ما نال شيئا أفاته ومن يحترث حرثي وحرثك يهزلي. وقد أغتدي والطير في وكناتها بمنجرد قيد الأوابد هيكلي، مكر مفر مقبل مدبر معا كجلمود صخر حطه السيل من علي، كميت يزل اللبد عن حال متنه كما زلت الصفواء بالمتنزل، على الذبل جياش كأن اهتزامه إذا جاش فيه حميه غلي مرجل، مسح إذا مس السابحات على الونى أثرن الغبار بالكديد المركل، يزل الغلام الخف عن صهواته ويلوي بأثواب العنيف المثقل، درير كخذروف الوليد أمره تقلب كفيه بخيط موصل، له إطلا ظبي وساقى نعامة وإرخاء سرحان وتقريب تتفل، ضليع إذا استدبرته سد فرجه بضاف فويق الأرض ليس بأعزل، كأن سراته لدى البيت قائما مداك عروس أو صلاية حنظل، كأن دماء الهاديات بنحره عصارة حناء بشيب مرجل، فعن لنا سرب كأن نعاجه عذارى دوار في الملاء المذيل، فأدبرن كالجزع المفصل بينه بجيد معم في العشيرة مخول، فألحقه بالهاديات ودونه جواحرها في صرة لم تزيل، فعادا عداء بين ثور ونعجة دراكا ولم ينضح بماء فيغسل، فظل طهاة اللحم من بين منضج صفيف شواء أو قدير معجل، ورحنا يكاد الطرف يقصر دونه متى ما ترقى العين فيه تسهلي، فبات عليه سرجه ولجامه وبات بعيني قائما غير مرسلي، أصاح ترى برقا أريك وميضه كلمع اليدين في حبي مكلل، يضيء سناه أو مصابيح راهب أمال السليط بالذبال المفتل، قعدت له وصحبتي بين ضارج وبين العذيب بعد ما متأمل، على قطنا بالشيم أيمن صوبه وأيسره على الستار فيذبل، فأضحى يسح الماء حول كتيفة يكب على الأذقان دوح الكنهبل، ومر على القنان من نفيانه فأنزل منه العصم من كل منزل، وتيماء لم يترك بها جذع نخلة ولا أجما إلا مشيدا بجندل، كأن ثبيرا في عرانين وبله كبير أناس في بجاد مزمل، كأن ذرى رأس المجيمر غدوة من السيل والغثاء فلكة مغزل، وألقى بصحراء الغبيط بعاعه نزول اليماني ذي العياب المحمل، كأن مكاكي الجواء غدية صبحن سلافا من رحيق مفلفل، كأن السباع فيه غرقى عشية بأرجائه القصوى أنابيش عنصلي.